السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشرحوا لا شين ريسبيراتوار. المهم في الفيديو اللي قبل شرحنا لا غليكوليز وشرحنا لو سيكل دو كريبس، وهذه هي لا ديرنيير ايبيسود ديال الميتابوليزم دي غليسيد. غنوليو ندخلوا في الليبيد ان شاء الله، بزاف الناس طلبوهم مني. المهم غنحاول نزرب باش نديرهم ان شاء الله. المهم نبداو الكور ديالنا. دونك هذه هي لا شين ريسبيراتوار كما قلت اخر فيديو اللي غادي يكون في الغليسيد. فوالا دونك هاد لي زيتاب اللي تشوفوا هنا كاملين في هاد لا فوتو، وهاد الشي كامل غادي نشرحوه اون ديتاي وغنفهموه مزيان ان شاء الله. دونك قبل ما نبدا سميتو في لي ديتاي خصني نعرف دي زانفورماسيون كما تنديرو ديما. خصنا نعرفو دي زانفورماسيون باش ان شاء الله نفهمو مزيان الحوايج. اون بيوشيمي اون ابيل شين ريسبيراتوار. شنو هي شين ريسبيراتوار؟ هي واحد لاشين ديال ترونسبور ديليكترون، تبقاو لي زيليكترون تيحنقزو من بلاصه لبلاصه، réalisant l'oxydation de coenzymes réduits issus de la dégradation. المهم اش الدور ديالها تجي الناس دي رياكسيون دوكسيداسيون اي دي ريدكسيون ديال لي كونزيم. شكون هما هاد لي كونزيم هادو اللي كتجينا قبل في لاشين في السيكل دو كريبس، واللي كتجينا في لو بيتا معايا لو بيتا اوكسيداسيون اللي هي طبعا نعرفوها من بعد في الليبيد. المهم واحد القضيه تنقدو بها لي ساسيد كاع. المهم اللي هما ان ا دي اش او لي بيكينول. المهم طبعا نعرفوا شنو هذا كيو 10 اش 2. المهم تنديروا لهم لوكسيداسيون ديال هادو ولا ريدكسيون ديال هاد الجوج هادو ان ا دي اش وسميتو اف ا دي تا هو. المهم دابا نعرفوا داكشي ونتاي من بعد. هذا هو الدرج ديالها. لا شين ريسبيراسيون فورمي باغ اش مناش هاد هاد لاشين. شكون هما اللي فيها؟ شكون اللي مسؤول عليها؟ مسؤول على دي زونزيم مومبرانير في الداخل ديال هاد لاشين ريسبيراسيون. كاينين دي زونزيم مومبرانير، يعني كاينين في الغشاء الداخلي ديال الميتوكوندري. هو الميتوكوندري. شوفوا معايا هادشي معايا، هذا هو الغشاء 1 هو المومبران اكسترن الغشاء الخارجي. جوج شتي جوج هذا اللي ملوي هاكا وغادي كامل هاكا بالداخل هاكا، هذا تتسمى ليسباس انتر مومبرانير. ها هو كاين ما بين هذا اللي ملوي وهذا اللي هنايا الليموني مغلق والحمر، ليسباس انتر مومبرانير. مومبران انترن هي هادي اللي دايره هكا غادي هكا بالحمر كامله، تتسمى هادي مومبران انترن كامله. في الداخل ديالها كاينين هاد لي زونزيم مومبرانير اللي قلت لكم مزيان. كاينين في الداخل ديالها لي زونزيم مومبرانير بحال سيكسيون ديزيدروجين ان دي اش ديزيدروجين اكسيتيرا. طبعا نعرفهم ابخي اون ديتاي. واش يطرا في الداخل ديال هاد المومبران انترن؟ تيطرا كاينين دي ترونسبورتور ديليكترون بحال السيتوكروم لي بيكينول فالفوبروتين المهم اكسيتيرا، organisés autour de la membrane plasmique. chez les prokaryotes بحال لي بكتيري تيكون عندهم غير في لا membrane plasmique العاديه، هادو ما عندهمش ميتوكوندري. اما عند لي زوكاريوت بحالنا حنايا والنباتات، لا النباتات عندهم كلوروبلاست باردون، بحالنا حنايا لي زيتر فيفون انيمال تيكون عندنا دي كريت ميتوكوندريال. شنو هما الكريت بالعربيه؟ الكريت هما الاعراف. هما الاعراف هادو دايرين هكا، عرف الاخر تا هكا الاعراف تسمى كريت بحال قد شي قمه ديال شي باش تصومي. دو لا ممبران ميتوكوندريال انترن. انتبهوا معايا راه انترن ماشي اكسترن. هاد لاشين ريسبيراتوار تطرف لا ممبران انترن دو لا ميتوكوندري شي لي زوكاريوت بطبيعه الحال. تري بيان. نبداو على بركه الله. خصنا نعرفوا دابا لي كومبلكس دو لاشين ريسبيراتوار، يعني لي كومبلكس ماشي تكون. كاينين 4 ديال لي كومبلكس، كل واحد غنبداه ونقول اش تيميزو، شنو هو العمل ديالو الديتا ديالو داكشي، وندابو معايا على رجالكم. المهم نبداو بالكومبلكس الاول. هاد الكومبلكس الاول تيتسمى ان ا دي اش كونزيم كي اوكسيدو ريدكتاز. هذا هو التسميه ديالو، هادي السميه ديالو، ولا سميه كومبلكس ان لا يعجبك. المهم الاحسن هذا اللي بالبلو باش تكون سميتو هكا واعر. Il s'agit d'une protéine de très grande taille. باينه هي الكبيره في لاشين ريسبيراتوار. هو البروتين الكبير الضخم، عنده واحد لا ماس دونفيرون 1000 كيلو دالتون. مزيان. شوفوا معايا شتي هادشي الداخل ديالو كله غنعرفوه ونفهمو الدور ديالو. هاني بنقول دابا الدور ديالو، نتابع معايا مزيان. لو كومبلكس 1 اللي هو هذا بالخضر كامل في الرسم، كاتاليز يعني تيحفز ليا اش لا ريدكسيون دو لا كونزيم كيو 11 اللي تسمى ايبيكينون. هاد كيو 10 باردون تتسمى ايبيكينون. انت كاع ما دير هاد 10 باش ما تلفش، المهم عقل عليها. كيو ها هي كاينه، هي كيو. شتي هاد كيو اللي هنايا راه هي كيو 10 نفسها، هي ديال 10 ما دايرينش 10 هنا في الرسم. المهم او ايبيكينون تسمى ايبيكينون.
présente dans la membrane mitochondriale interne. هاي كاينه في la membrane interne فانتيغريه داخله فيها وليبوسول ما تدوبش. المهم بحال هكا شي قطره ديال الماء فوق شي ورقه، هي ليبوسول ما يمكنلاش تدوب في لا membrane هكا ولا داخله معها، هي كاينه محطوطه فوقها انتيغريه بحال خشيه في الوسط. المهم بريزون دون لا membrane mitochondriale interne par les deux électrons. اش تدير ليا هادي نعم سيدي تنصيفطو ليها واحد جوج ديال لي زيليكترون هاهما. منين جاوني هاد جوج ديال لي زيليكترون؟ جاوني من ان ا دي اش. تندير ليه لوكسيداسيون، تندير واحد لوكسيداسيون باش تعطيني تحرر لي واحد جوج ديال لي زيليكترون. جوج لي زيليكترون تيمشيو باغ هاد اللعيبات هادو اللي بالليموني والحمر تيتسماو دي بون سوفر فير. هما اف اس تيكونوا يا اما جوج لي سوفر فير جوج لي سوفر فير ولا اربعه لي سوفر اربعه لي فير اربعه هكا غاديين. تيبقى تيحنقزوا هاد لي زيليكترون من هذا لهذا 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 حتى تيوصلوا للبيكينون اللي هو هذا كي. للبيكينون ملي تيوصلوا للبيكينون شي طرا deux électrons à potentiel de transfert du une à D pour donner l'ubiquinol. من تيوصلوا هنايا اش يطرا؟ تيتحول ليا هاد كيو هذا ليبيكينول تيتحول ليا للإبيكينول. شتوه تيتعطاو هادوك جوج دي زيكترون اللي قلت لكم تيتحول ليا كان هو كيو ولا كيو اش 2 يعني تحول للبيكينول. البيكينول تيتسمى كيو 10 اش 2. ها هو كيو 10 اش 2 انا دايرين كيو اش 2. المهم دير 10 تنتار المهم بحال هذا كيو 10 وهذا كيو 10 اش 2 ما زادوا جوج ديال لي اش. المهم جوج ديال البروتون تيزادوا لنا باش نقادو داكشي ديال المهم داكشي ديال الالكترون باش يكون التوازن. لو كونزيم كي هاد لي بيكينون هذا نتابعوا هذه معلومه مهمه. هاد لي بيكينون هذا راه سي ان ترونسبورتور موبيل يعني تيتحرك في لاشين ريسبيراتوار في لا مومبران انترن ديال سميتو ديال الميتوكوندريا تيبقى تيتحرك تيحنقز من هنا ومن هنا تيمشي من لو كومبلكس 1 ل 2 3 تينتقل ما بيناتهم. وكاين السيتوكروم 6 دابا نعرفوه. المهم دابا حط لكم واحد التصويره هنا باش تفهموا مزيان. هذاك 6 هو سيتوكروم 6 ما نعرفوه من بعد حتى هو موبيل. هادو هما اللي جوج موبيل في لاشين ريسبيراتوار مزيان. Alors, que les électrons circulent à travers le complexe 1, 4 protons sont pompés hors de la matrice. تيخرجوا لي واحد 4 ديال لي اش بلس من لي زيليكترون تيمشيو هكا تيكونوا غاديين هكا باش يديروا لنا لوكسيداسيون ديال هذا تيطلع باردون الريدكسيون ديال هذا تيطلع وتيخرجوا منه 4 ديال سميتو. هذا تيطلع باردون تيخرجوا لي 4 ديال لي بروتون. منين تيخرجوا لي هاد 4 ديال لي بروتون تيخرجوا لي من سميتو من الماتريس جهه ليسباس intermembraneux vers l'espace تيخرجوا من الماتريس ميتوكوندريال vers l'espace intermembraneux à travers la membrane interne. تيخرجوا من لا ممبران ما تيخرجوليش من هذا الكومبلكس هذا. تشوفوا السهم اللي هنا تقولوا تيخرجوا من الكومبلكس هذا تيخرجوا من لا ممبران انترن. تري بيان وهادي راه تتسمى ديال باينه الشيما دو فونكسيونمون دو لا ان ا دي اش ديزدونج. وعوض ما تهي راسك بهادشي كامل ها الرياكسيون اللي تتوريك اش كاين. عندي ان ا دي اش تاع كونزيم تطري ليه اوكسيداسيون تيولي ان ا دي بلس تيمشيو جوج الكترون تيمشيو تيطيرو تيتحولوا ليا هاد الكونزيم كيو 10 اللي هو لي بيكونون تيتحول ليا الكيو 10 اش 2 تمشاو لي جوج الكترون اش. المهم 4 ديال لي اش لي بروتون انترمومبران تيخرجوا الانترمومبران تيكونوا هنا 5 وتيخرجوا 4 واحد راه بحال ديال هذا. المهم سي تري بيان ساهله ماشي حاجه صعيبه. ندوزو للكومبلكس الثاني. لو كومبلكس 2 ساهل ماشي ما فيهش حاجه صعيبه. تيتسمى كومبلكس 2 او سيكسينات ديزيدروجيناز. فاش تيفكركم هاد السيكسينات ديزيدروجيناز الناس اللي تفرجوا في الفيديو ديال السيكل دو كريبس يعرفوه. هذا واحد لونزيم كاين في السيكل دو كريبس مزيان. اي لو دوزيام بوين المهم هاد الكومبلكس 2 هو لو دوزيام بوين دونطري دي زيليكترون يعني تيدخلوا يداو دي زيليكترون دون لا شين ريسبيراتوار مزيان. Cet enzyme كما قلت لكم présente la particularité de appartenir à la fois le cycle de Krebs ou le chaîne respiratoire. تخدم فيهم بجوج. تري بيان علاه سمينا سكسيونات ديزيدروجين. المهم شنو هو الدور ديالو اش يدير ليا انتبهوا مزيان. il catalyse l'oxydation du succinate en fumarate. المهم تيحول ليا تحفز الرياكسيون تحول السكسينات للفيمارات مزيان. et la réduction de la coenzyme Q10 اللي هو البيكينول en ubiquinol. البيكينول تحول ليا البيكينول. شفتو هنايا شوفوا معايا في الرسم كي تحول ليا الكيو اش 2 بطبيعه الحال راه كاينين دي زيليكترون تيمشيو من هنا. ولكن تابعوا معايا كاين واحد الحاجه اخرى ما مكتوباش هنا هو اف ا دي اش 2
تيتحول ل اف ا دي تطرى لي اوكسيداسيون مزيان وندابا معايا مزيان هاد الدو هذا مختصي في هادشي اللي قلت لكم وما تيمكنلياش ولا ما تينقلياش لي زيليكترون ها انتوما cette réaction etc المهم هادي ما كاينه c'est-à-dire ne permet pas le transfert d'aucun proton ما تيصيفط حتى شي بروتون هذاك الشيء ديالو تيخدم وساكت تيصيفط لهنا لهنا très bien cette réaction libère moins d'énergie هاد الرياكسيون المهم تاع هذا هاد الخدمه ديالو تعطيني واحد الانرجي قليله كو لوكسيداسيون المهم هذاك الكومبلكس تيرمي الانرجي كثيره ولكن هذا هي شويه كاين هاد كيما قلنا ce qui fait que le complexe 2 ne contribue pas المهم هادشي اللي قلت لكم ما تيصيفطش لي زيليكترون لشي كومبلكس اخر فوالا الرياكسيون ديالو ديال الخدمه اللي يدير سي تري بيان ساهله فاسيل نبداو لو كومبلكس 3 خصكم تردوا معايا هاد لو كومبلكس 3 ليه البال لانه فيه شويه ديال لي ديتاي المهم باش تستافدوا مزيان نشرحو لكم مزيان ان شاء الله دابا المهم تتسمى كومبلكس 3 او كونزيم كي سيتوكروم سي اوكسيدو ريدكتاز يعني تيدير لينا الاكسيداسيون ولا ريدكسيون ولكن ردوا معايا شوفوا مناش مكون من كي كما قلت لكم سيتوكروم سي ومن كونزيم كي ها هو الكونزيم كي هو كيو اش 2 كيو ومن السيتوكروم هما بالصفر السيتوكروم مي كيما قلت لكم كيو سي راه تيتحركوا في لا ممبران سميتو انترن ديال الميتوكوندري موبيل مزيان اش يدير هاد سميتو هاد الكومبلكس 3 كاتاليز l'oxydation d'une molécule du bucquinol المهم تيجي لنا l'oxydation تيحفز لنا الرياكسيون هذا تيجي لنا l'oxydation et la réduction de deux molécules de cytochrome C cytochrome C ديالهم réduction ديال les molécules contrairement à la coenzyme المهم هذيك اللي شفنا قبل qui transporte deux électrons حنا تنعرفوا بان Q تترانسبورتي جوج ديال les électrons كما شفنا في الرياكسيون 1 يعني جوج تدي ولكن نعم السيتوكروم ما تيديش جوج تدي وحده يعني اون موليكول ديال كي تدينا جوج ديال الالكترون ولكن اون موليكول ديال السيتوكروم تدي ان الكترون المهم نفهموا مزيان هادشي نو ترونسبور كان سو الكترون المهم نبداو بروميير ايتاب ستيب 1 هاي هاد ستيب 1 هادي هي البروميير ايتاب اش نديرو فيها نعم السيدي على بروميير ايتاب لونزيم سولي ا 3 سبسترا يعني هذا المهم عندي ثلاثه سبسترا لاصقين شكون هما دابور كي اش 2 ها هو كي اش 2 اللي هو لي بوكينون البيكينون عقلو مزيان البيكينون كي اوكسيدي اون كونزيم كيو يعني تمشيو لي اوكسيدا البيكينول باردون البيكينول تتحول للبيكينون مزيان هو البيكينول اش 2 تحول للبيكينول اوكسيدا مشاو لي اش مزيان بوي ان سيتوكروم سي عندي واحد سيتوكروم سي ها هو كي ريسوا لان دي دو الكترون شتي مشى غير الكترون واحد ان الكترون قبطو هذا سيتوكروم سي قبطي ان الكترون الالكترون الاخر فين مشى ها هو مشى وقبطو كي واحد اخر غوسوا لان دي دو الكترون دو كيو اش 2 هذا الصف تتحول لهذا راه صغير جوج ولكن الكترون تيشدو السيتوكروم والالكترون الاخر ما تيشدو السيتوكروم تيمشي لبلاصه اخرى تيمشي عند من تيمشي عند كي لهذا بوي اونفان ان كونزيم كما قلنا كونزيم كيو 10 هادي كي غوسوا لو سكوند الكترون تتقبض الالكترون الثاني هاو الاول وهاو الثاني الاول مشى للسيتوكروم والثاني هاو بيجي لهنا بيجي لهاد الكيو وحده اخرى بور فورمي اون سيمي كينون يعني نص ديال الكينون نضربو سيمي كينون هي فيها سميتو كاش 2 ولكن هنا عندي ان الكترون ما فيهاش جوج تتسمى ان سيمي نص سيمي كينون تبقى واحد الشريطه نتاع ليزون ليبر ديال الالكترون الاخر المهم داكشي ديال الشيمي laquelle est un radical libre اللي هو هذا الشريطه كما قلنا les deux protons issus de KH2 passant dans l'espace intermembranaire mitochondrial les deux premiers substrats المهم تيخرجوا لنا واحد جوج ديال لي اش هما vers l'espace intermembranaire عندنا الماتريس وعندنا l'espace intermembranaire تيخرجوا مزيان وتتحرر ليا هاد KH2 تيطير وتيمشي السيتوكروم 6 وتيخوي بلاصتو تيبقى لاصق هي هذا تيبقى لاصق في بلاصتو اللي هو تيتسمى سيمي كينون demeure lié تيبقى لي هنايا لاصق في هاد البلاصه هادي مزيان هادي ليطاب الثانيه ستيب 1 باردون ليطاب الاولى ندوزو ليطاب الثانيه ليطاب الثانيه سهله بنفس الطريقه هنا كاينه واحد ونفس الميثود هنا كاينه واحد حاجه زايده شناهي اون سكوند موليكول دو كي اش 2 المهم هنا كي اش 2 واش 2 نفسه تيدير نفس القضيه تيصيفط جوج ديال لي الكترون ان الكترون
تيقبضوا هذا والكترون تيمشي للسيمي كينون باش قاد لي السيمي كينون كما قلنا السيمي كينون اللي تيلصق فيها. ولكن شوفوا هنايا هاد السيمي كينون هنايا اش دير سيلسي غودون تعاود تعطيني السيمي هذاك الكينون كي اش 2 شتيها تعطيني كي اش 2 اللي هو الكينون مزيان اون ابسوربون دو بروتون تيجيو المهم باش تعطي ليا تعطيني جوج ديال البروتون جاوا من اش جاوا من الماتريس جاوا من الماتريس هاد المره هادو تحرروا بلي زيليكترون وهادو جاوا من الماتريس مزيان. المهم باش تقاد ليا هاد كيو اش 2 عادي في الدور ديالها في نفس الدوره ديالها تبقى هاد الدور وتتليبري واحد جوج لي اش واجي كتبين لي دو بروتون اسيس دو لا سكوند موليكول دو كيا باسون الوتور دون ليسباس انترممبرانير تيمشيو المهم الدور ديالهم تيخرجوا ليا هنايا intermembranaire mitochondrienne, tandis que la molécule KH2 formée à partir de la semi-quinone est libérée dans l'enzyme. المهم هاد كما قلت لكم هادو تيتليبيراو جوج الاش اللي فورميناهم من هنا تيتليبيراو ديريكتومون في سميتو في ليسباس انترممبرانير. Très bien, ça c'est schéma de fonctionnement de la coenzyme Q, le Q هذا بوحدو au cytochrome C réductase cytochrome C. Très bien, نتمنى تكونوا فهمتوها. وهادي راه هي الغولاسيون تاع هادشي كامل وعقلوا نتوما على الغولاسيون تقولوا هادشي كامل ديما عقلوا على الغولاسيون ولكن خصك ضروري تعقل على هادشي باش تعقل على الغولاسيون مزيانه هي مختصره. انت واحد القضيه نسيت ما قلتهاش كو انا عندي جوج ديال لي اش وانا عندي جوج ديال لي اش تليبيراو هي اللي جمعتهم هي 4 ديال لي اش تليبيراو في ليسباس انترممبرانير باغ لو كومبلكس 3. تري بيان نبداو الوقت الله لو كومبلكس 4 اللي هو اخر كومبلكس في لاشين ريسبيراتوار مزيان تتسمى اوسي سيتوكروم سي اوكسيداز مزيان ها هو الرسم ديالو. المهم تفهموا هادشي شنو هو. المهم شنو هذا البروتين تيرمينال دو لا شين ريسبيراتوار ميتوكوندريال بيان سور كما قلت لكم سي انزيم شنو هو الدور ديالو كاتاليز يعني تحفز لنا لو ترانسفير دي زيليكترون ا اون موليكول دوكسيجين او 2. شوفوا هنا من تيجوني لي موليكول بين لي زيليكترون تيجوني من المهم هاد هاد الفير وهاد الكويفر وهاد الشيء المهم هادي دي ستركتور اللي تشوفوا هنا بلا ما تبرزوا معاهم راسكم عندو دي ستركتور ولا دي سو ستركتور كاينه في الداخل ديال لا بروتين ديال الكومبلكس 4. المهم هاد الستركتور هادشي تنقراو في سميتو في فيزيولوجي ممبرانير ولا الميتو الاناتومي ديال لي ترانسبورتور انترممبران. المهم هادشي ما تصدعوش به راسكم هادشي بعيد سبيسياليتي المهم ما تصدعوش بهم راسكم. المهم كما قلت لكم تيدوزو لي زيكترون هنايا ابارتيغ دو من هنا تيبقاو تيدوزو من هذا كما قلنا هاد الفير كويفر اكسيتيرا هادشي هذا تيدوزو من لونزيم عامة باش يمشيو ليه للاكسجين مزيان تيتحطوا على الاكسجين. علاش تيتحطوا على لي زيليكترون باش يقادو ليا لو. وشوفوا انتبهوا معايا اون موليكول دوكسيجين اكسجين واحد تعطيني جوج ديال لي موليكول ديال H2O ديال الماء مزيان tout en pompant du proton à travers la membrane mitochondriale interne. Etc. Dans molécules d'eau, H2O sont formées par une molécule d'oxygène réduite, tandis que 4 protons sont expulsés. Les 4 les protons vers l'espace intermembranaire. علاش يمشيو ديما تلقاو شي تيمشي شي تينزل لي زيليكترون تيمشيو من هنا لي بروتون تيمشيو من هنا تيطلعوا جوج تيطلعوا 4 هنا. علاش في نظركم؟ حيت لا سيل خصها ضروري تحافظ على واحد الحاجه سميتها لو غراديان دو كونسونطراسيون. خصها ديما واحد الغراديان تحافظ عليه هنا بلوس هنا موان تخبق داكشي تعاود تقادو وتضيع الخليه بزاف ديال الانرجي باش تحافظ عليه باش دير لو مانديان ديال هاد الغراديان هذا دو بروتون ولا باردون دو كونسونطراسيون. سي تري امبورطون ديرو على السيل. المهم تري بيان هاد لا رياكسيون هادي ولا الكومبلكس 4 كاملو يمكن نلخصو في هاد لا رياكسيون هادي اللي حطيت لكم هنا. المهم كاع لي كومبلكس حط لكم رياكسيون. المهم نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي هذا. باقي لنا ديرنيير ايتاب وغادي نسالو ان شاء الله هذا الفيديو هذا. دونك كما قلنا هذا هو اخر ديابو. المهم عندي هنايا كاع لي كومبلكس ديال لا شين ريسبيراتوار او لو كومبلكس 1 A2 A3 A4 وهلا تيبياز سانتاز. هادي في الاخر تيخرجوا منها لي اش اللي كاملين طلعوا هكا تيوليو واحد الغاديان ديال نتاع البروتون لي زيليكترون من هنا كدا تينزلوا وديك وفاش تينزلوا هنايا كنلقوا لنا واحد بحال واحد البوتونسييل واحد القوه. هذيك القوه فاش تينزلوا من هاد لا تيبياز تيتقادوا لنا
انرجي، تتقد لنا الانرجي، هكا تحصل الانرجي في لاشين ريسبيراتوار. المهم كما قلنا كو لي زيليكترون تينتقلوا من لهنايا لهنا لهنا، تيبقاو غاديين في لا في سميتو الغشاء الداخلي ديال سميت لونفلوب انتيرن ديال الميتوكوندري، ياك؟ علاش بالضبط هما دازو من لهنا؟ مالنا ما ندوزو ديريكت هي من لهنا من الماتريس، نبقاو في الماتريس ويدوزو من لهنايا من الكومبلكس 1 ديريكت للكومبلكس 4 ايتترا لا تي بي از. مالهم ما دازوش ديريكت هكا، خصهم زعما ضروري تيدوزو من لي كومبلكس الاخرين كاملين. غنقول لكم علاش. هنايا فاش نديرو لوكسيداسيون تاع ان ا دي غادي تحرروا لنا دي زيليكترون افيك دي بروتون افيك انرجي، تكون عندي انرجي هنا، يعني عندي واحد الانرجي كبيره. دونك ايوا ما يمكنش ندوزو من هنا من هاد البلاصه لهاد البلاصه، حيت كاينه انرجي كبيره عندي. دونك خصني نفرغ ديك الانرجي من لهنا لهنا لهنا. هذا تعطيه انرجي تجي ثقيله، هذيك تيرمي الكترون تجي انرجي ثقيله حتى هاد الكومبلكس 3 تجي حتى هو داكشي ثقيل عليه وسخون بزاف عليه تيرمي الكومبلكس 4 ايتترا، حتى نفرغوا ديك الانرجي لهنايا. دونك هنايا دوك سميتو هنا تنوصلوا ليزيليكترون وتنوصلوا لحوايج ما كايناش انرجي سون انرجي، ولكن هنا كاين انرجي كبيره. دونك خصني ليبريها او سان لا ممبران انترن بهاد لي كومبلكس هادو اللي عندي باش نوصل لهاد ليتاب هادي. مزيان، نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لاشين ريسبيراتوار. ان شاء الله ندوزو نديرو لي بي ان شاء الله في اقرب وقت ممكن.